أوكسجين FM بالصوت العالي. في إطار الملتقى الإقليمي حول برنامج الأمم المتحدة الخاص بخفض الانبعاثات الناجمة عن إزالة الغابات اللي ينتظم اليوم وغدوة 1 و2 مارس 2016 بإحدى النزل بالحمامات، واللي في إطار الدورة التكوينية هذه كنا حاضرين كإذاعة أوكسجين FM تقريبا الميديا الوحيدة الحاضرة كالعادة في كل ما يخص البيئة. واليوم في برنامج فيفان لانفيرونمون بتشوفوا معنا العديد من التقارير والمداخلات، سواء كان من القائمين على الإدارة العامة للغابات أو رئيس المحكمة العقارية ببنزرت، كذلك مداخلات من الخبراء ومنهم اون اكسبيرت يعني خبيرة بالبروغرام غيت الخاص بخفض الانبعاثات الناجمة عن إزالة الغابات. هذا الكل باش تشوفوا في برنامج فيفان لانفيرونمون اليوم أبارتيغ من ساعتين. تشوفوا أكيد العديد من التقارير الموجودة في هذا الفيديو. خليكم متابعينا على موجات أكسجين FM وبرنامج نعيش البيئة. الملتقى هذا هو ملتقى تقييم 3 دراسات قمنا بها في إطار هذا البرنامج، ومن بينهم دراسة على كل ما هو عقار وما تمثله الإشكاليات العقارية في تونس على امتداد 8 أشهر. قمنا بانتداب خبراء تونسيين اللي قاموا بإعداد هذه الدراسة واعطاونا نتائج هذه الدراسة اللي قدمناها وانتم كنتوا حاضرين معنا، وخاصة أعطاونا أشي لزمنا نعملوه من الأربع سنين 5 سنين الجايين فيما يخص هالإشكاليات العقارية هذه. هنالك دراسة أخرى هي كيفاش نجموا بكل ما هو ساتيليت يعني أقمار اصطناعية أنه نتبعوا حالة الغابات وحالة الغطاء النباتي في تونس. معناتها تو نجموا نقدروا بدينا فيه، نجموا نقدروا تو معناتها كل شهر أو كل سنة أو كل 10 سنوات نجيو في مكان محدد ونقولوا هذه كانت غابة نقصت ولا هذه كانت رمل ولات مزروعة. هذا كله مش نقدموه إن شاء الله في المرحلة الثانية. أكثر من 26 سنة في الميدان هذا، أؤمن بأنه الإشكال الكبير هو العقار وكيفية تصفية هذا العقار. مش لازم حتى نوصلوا التصفية كاملة، معناتها حتى كي نفهموه ونبداو نتعاملوا معاه بإيجابية وقتها فما تنمية. مثلا زاد كي نشوفوا الغابات والمراعي بتونس، شنو المردودية نتاعهم على الاقتصاد التونسي؟ المردودية المباشرة هي ضعيفة في حدود 15 مليون دينار، ولكن كي نشوفوا المردودية المباشرة وغير المباشرة الرقم هذا يتضاعف 10-15% في حدود 932 مليون دينار. وفي هذا الإطار ما فما منظومة عالمية وصندوق عالمي للحد من التغيرات الحد من الغازات انبعاث الغازات الدفينة من جراء ما تدهور الغابات المعروف بالجرجون نتاعو هو ريد بلوس. وفي هذا الإطار انصهرت تونس من 2013 في المنظومة هذه، وتحصلنا على هيبة اللي مش تساعدنا على وضع استراتيجية للحد من تدهور الغابات والحد كذلك من انبعاثات الغازات الدفينة من جراء ما تدهور الغابات. وقمنا ب3 دراسات أساسية اللي مش تعاوننا باش تكون عندنا استراتيجية في
آخر 2016. الدراسات هذه تهتم بالوضع العقاري. والعنصر الثالث اللي هو مطلوب إذا كان نحبوا احنا ننصهروا في المسار هذا، لأن وراء هذا كل كيف فما دعم دولي لكل معناتها المجهودات اللي تقوم بها الدول للرفع من مخزون الكربون والحد من التغيرات المناخية. وهنا لابد بأن يكون عندك نظام لمراقبة ولمتابعة معناتها التغيرات بالغابات التونسية. وهذا معناتها الدراسة الثالثة اللي مش تسمح لنا لوضع النظام معلومات ومراقبة للوضعية الغابية والرعوية بتونس. ممكن حطيت معناتها النقاط انت اللي لازم اللي نركزوا عليها، راهو التخاطب ولا التوعية راهو لازم ناخذوه بجدية أكثر. واحنا بدينا فيه مثلا العام اللي فات كنا قمنا بحملة كبيرة فيما يخص التوعية حول حرائق الغابات وشفنا شو النتائج نتاعها. دونك واضح معناتها في الموضوع هذا لابد لازم يتواصل، لازم يكون معناتها فيه نوع من الاستمرارية. والحاجة الثانية هي الشراكة مفهومها معناتها عام، الشراكة مع المتعاملين المباشرين مع الوحدة، والشراكة مع القطاع العام والخاص بصفة عامة. هذا لابد بأنه يكون مرسخ، وتكون المنظومة هذه موجودة في كل البرامج. واحنا توا قادمين على التنمية المحلية، وقادمين على إعطاء معناتها الجهة كل مع الصلاحيات للنهوض بالتنمية المحلية. لابد بأنه التشريك والشراكة تكون مع المبدأ الرئيسي للنهوض معناتها ولحسن التصرف في الموارد الطبيعية بتونس. مرحبا بك سي جنى فهم. من الحقيقة معناها الإذاعة والوسيلة الإعلامية اللي واكبت الملتقى هذا، وهذا يدل على المنحة متاع أكسجين فهم باهتمامها البيئي، ونشجعوكم على هذا ونشكركم. إذا الملتقى كيف ما لاحظتوا في الحصة الصباحية تطرق إلى موضوع العقاري في علاقته بتخفيض الانبعاثات الغازية اللي تهدد كوكب الأرض. وأكيد أنه المشكل العقاري معناها يشكل أهمية، وبينا من خلال الحصة الصباحية وأنه كيف ما موجود المشكل فما الحل في القوانين المنظمة للمجال العقاري، لأنه فما إمكانية كبيرة لتحديد الملك الغابي. وكي نحددوا الملك الغابي معناها نتمكنوا من إيجاد الآليات اللي تمكن من حماية الغابة ومن حماية الشريط الأخضر اللي هو يساهم في الحد من انبعاث الغازات هذه. حاولت الدولة أنها تقاوم التصحر وتقاوم معناها الانجراف، وعملت الامبلونتاسيون هذوما نتاع الأشجار ومتاع الغابات، في جزء منها في أراضي الغير أراضي الخواص، وفي جزء منها في أراضي الدولة اللي هي الجبال والأحراش المحاذية للبحار وغيرها، وحماية الشريط الساحلي بالغابات. لكن يفترض أن الدولة ترعى ملكها وتقوم بحمايته يتم بالتسجيل. نلاحظوا فيما يخص على معناها طلب تسجيل الأراضي الملك الغابي ما تمش، ربما لاعتقاد الدولة وأنه الجبال والأحراش والسواحل الذيك على ملكها ما تحتاج الحماية. ولكن نلاحظوا في عدم تسجيل الأراضي هذه كانت معناها فرصة للاستحواذ عليها، فرصة لمنع قطع الأشجار، فرصة للقضاء على الملك الغابي والتجاوزات تعرفوها. هذا يلزم فعلا إرادة قوية، والإرادة هذه تتطلب زادة كيف موارد مالية كبيرة برشا باش تم تسجيل الأراضي هذه. تعرف معناها اللي إعداد أمثلة هندسية وإيجاد لجان تقوم بالمسح الإجباري وإعداد التسجيل تكلف الدولة، وربما هذا اللي يخلي الدولة في عادة تهرب من الموضوع هذا. حقيقة ماهوش معناها ماهوش متأخر برشا، نجمو نبداو، خاصة وأنه تونس كي معناها دخلت في الاتفاقية هذه متاع مصادقة على اتفاقية مقاومة انبعاث الغازات هذه، مطالبة وأنها تدخل في الحركة هذه في التنفيذ بقوة، وإذا يلزم ترجع لعملية التسجيل. الإرادة الصحيحة متاع الإدارات المتفاعلة هي أنها تمكن السكان هذوما من كل الظروف معناها اللي تمكنهم باش يكونوا مستقرين، وهما الحاجز ربما الأمني الصحيح باش يكونوا موجودين غاديكا. لكن السكان ما توفر لهمش
ظروف العيش المريحة حقيقة باش يهجروا البقعة، وإذا وقع هجرها معناها تهمة كبرى للغابات. دونك احنا نلاحظوا أنه اهتمام الأمم المتحدة واهتمام منظمة الأغذية والزراعة بصفة خاصة بالمجال الغابي هو ينصب خاصة على الناس هذوما. أنا نتمنى أنه خالتي مبروكة يكون عندها الضوء في أقرب وقت ونضم صوتي لصوتها باش معناها يحقوا لها إرادتها باش تبقى غاديكا، لأنها فاعل رئيسي. خالتي مبروكة فاعل رئيسي في حماية الملك الغابي وفي حماية الأرض من انبعاث هالغازات هذوما. Qu'est-ce que la RED+, d'abord? C'est vrai que c'est un mot RED+, qui peut paraître un peu étrange et pas connu. Donc RED, c'est R-E-D-D. Littéralement, c'est la réduction des émissions dues à la déforestation et à la dégradation des forêts. Donc c'est ça, RED, R-E-D-D. C'est long, réduction des émissions dues à la dégradation et la déforestation des forêts. En fait, quand on parle de RED+, l'idée est à long terme de mettre en place un mécanisme qui permette de conserver le plus possible les forêts de la planète. Et ce mécanisme ferait en sorte que des pays disons plus riches, notamment la Norvège et d'autres pays qui ont proposé ce processus, puissent fournir des compensations financières aux pays en voie de développement qui ont des forêts pour qu'ils conservent leurs forêts plutôt que d'exploiter le bois et d'éliminer les forêts. Donc l'idée du mécanisme de base est une sorte de compensation financière pour la conservation des forêts par les pays. Et donc, il y a un certain nombre de pays qui ont entamé ce processus RED+, et la Tunisie est l'un des pays qui a exprimé un intérêt, mais on est encore dans la plupart des pays, notamment en Tunisie, en phase de préparation à la RED+. Voilà, donc dans la RED+, comme dit, l'objectif est de réduire la déforestation et la dégradation des forêts. Et le mécanisme dont j'ai parlé, de compensation financière pour les pays, évidemment ne peut pas être mis en place en un jour. Donc il y a plusieurs étapes de préparation à la RED. Certaines des premières étapes sont ce dont on parle actuellement en Tunisie, c'est-à-dire développer d'abord un arrangement institutionnel pour permettre de diriger ce processus, développer la participation des parties prenantes, des populations forestières, développer des systèmes de gouvernance qui permettent à ce système de fonctionner. Il faut un système aussi de suivi des forêts pour savoir réellement finalement combien est-ce qu'il y a de forêts, combien est-ce qu'il y a d'émissions de carbone ou de réserves de carbone dans les forêts. Donc il y a un ensemble de conditions techniques, scientifiques, institutionnelles, sociales qui doivent être mises en place. Donc ça c'est le processus de préparation à la RED. Les médias jouent un rôle clé dans la communication de manière générale. Et ici pour la sensibilisation, c'est ce que vous êtes en train de faire d'ailleurs. Donc c'est déjà un excellent début. Les médias sont un partenaire très important dans la RED+, pour la sensibilisation auprès du grand public sur les questions de déforestation, de dégradation des forêts, et pour essayer de changer les mentalités à ce niveau-là, mais également au niveau, disons, des discussions, du débat, du dialogue national, au niveau des priorités politiques. Les médias ont effectivement un rôle important à jouer, et donc quelque chose qui a été considéré, prévu dans certains pays RED+, sont également des formations pour les médias, des ateliers spécifiques avec les médias sur comment communiquer sur la RED+, comment appuyer ce processus. كما شفتوا كانت العديد من المداخلات تقييم للنقائص الموجودة في الإدارة التونسية وكذلك في هذا البرنامج الخاص بخفض الانبعاثات الناجمة عن إزالة الغابات. تحية لكل الليكيب اللي ترافقني، دونك تحية كبيرة لمحمد أمين عزيزي في التصوير وفي المونتاج فيديو، كنت رافقتكم أمينة حتوش كوتي ميكرو. تحية زادة للي تواصلوا معنا على 31 10 98. تجبوا تبعثونا على studio@oxygene.fm. نعيشوا البيئة، غايتنا حماية بيئتنا. أوكسجين FM بالصوت العالي.